السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ اليوم جيت ندير لكم حقيبه الولاده. شنو غندي معايا؟ شنو غيخصني انايا والطفل ديالي؟ نتوما نحاول نشوف شنو غندي، شنو غيخص. غبرت على قبل عارفين الحماله والشهور كيكونوا شويه صعاب وداكشي. غنبداو بجهه البيبي، هو الاول. هادي درتها اول لبسه ان شاء الله. درت هاد البينوار هذا، درت وسط منه هاد الفيزا. درت هاد البينوار حيت كيقول لك بغاو اول يعوموها ولا شي حاجه باينه من الغوز بنيه ان شاء الله. هذا اللي كيكون عنده هاد الطبيبيه هنايا، وهذا ديك الكيس ديالو. وديت هاد الشامبوان هذا جوج في واحد ديال جونسون، ديال اللحم وديال الشعر بجوج. ديت هذا. شي كلشي هنايا. هذه هي اللبسه، دي اللبسه الاول اللي درت ان شاء الله. هذه فيها هاد الريكو، فيها هاد الليبون، فيها هاد الريابه هاني، فيها هاد السريبيل ديالها تا هو. ودرت لها هاد الطرطاقيات لتحت وحده وكوشه والطريبيش ديالها. نجمعهم كلهم باش اللي غيعطيهم الفرنيه تقول لهم بغيت تلبسه ولا شي حاجه تكون مجموعه. صراحه انا شفت بزاف الفيديوهات من يوتيوب وعجبتني هاد الطريقه ديال الجميع، كتجي زوينه ومقاده. دونك حتى باش تشوفوا الجميع. انا درت تريكو هو لتحت يعني، درت السروال، درت الطاقيه هنا، ندير التعبيش وندير هاد الكوشه صافي. تكون مجموعه صافي. ونديرها هكا، نديرها وسط من الفوطه. صافي نخليها. هذه الاولى. صافي نحطها هنايا وندير اللبسه الثانيه ان شاء الله اللي درت هي هذه بحالها. سيدة ليها فيها كوشه نفس الشكل، ها هي الطريبيش ديالها لاصق فيها. وهاد الطريبيش درت فيه انا ليبون هما. وهاد الطاقية لتحت. ماشي نحط هذه هي الاولى، ونحط هذه والكوشه. كتجمع كتكون مجموعه. كيقول لك عطينا شي حاجه. هاهي
هادي ديتها غير احتياط، انا غنجلس غير 3 ايام في الكلينيك ان شاء الله. هادي ديتها غير احتياط، زعما قالوا لي شي حاجه ولا صافي شنو ديتها معايا غير احتياط. هادي هي حتى هي نفس الشيء بالطرطاقيه بالكوشه بكلشي. هادي حتى هي درت ليها لي كون ديالها هنايا ها هما. هاد الطرطاقيه درتها البيضه بالكوشه. صافي ها هي. هادي درتها ان شاء الله من نكونوا خارجين من الكلينيك. هاي هادي طلاعه كيجي معها التريكو ديالها بحالها والرياقه ديالها وهاد الطريبيش وليكون. هادي صراحه كيجي باك هذا ان شاء الله من بعد ندير لكم مشايرات للبيبي وديال كلشي. هذا كيجي باك زوين فيه هاد اللبسه الاولى اللي وريتكم وفيه لبسه اخرى فيها السروال والتريكو فيها الباندا ديال البيبي اللي كانت بنيه فيه السبابات يعني كيجي فيه جوج لبسات. هما ليكم طريبيش وهذا درت معاهم كوشه كيجي مع هاد المنطه ديالها. تجي هاد المنطه ديالها زوين هاد الباك صراحه فيه جوج لبسات فيه بزاف ديال لي زارتيكل. دونك نشوف بحال هكذا كنجيب البيسه هاهي كنحطها كنحط عليها داك البيل ديالها الطرطاقيه التحتانيه نحط عليها الرياقه نحط عليها ليكو انا درت نص منها الطريبيش ما تبدروش والكوشه ونجمع هاد الايدين هكا. صافي وهي مجموعه كلشي لها. نرجع هادشي انا استفتهم صافي. ديت هاد 3 اللبسات اللي ديت وديت قلت لكم هذيك وحده زايده ديت هاد المانطا اللي الفوافعه هاهي. صراحه هاد المانطا زوينه سخونه ممكن تحل شي كتحل كتولي كبيره هاهي. ولا بغيتي تسديها باش تخشي فيها البيبي يبقى سخون كتسديها. هاهي
صافي هنايا كتسدي لها هادو كتولي دايره بحال قبيب عندها اهي شي هاهي كتولي مجموعه حتى هي ديتها باش ملي يلبسوها باش يحطوه فيها. وهذه من تكون خارجه ان شاء الله تكون خارجه من لا كلينيك هذه كتخشى فيها هي هاهي كتخشيها فيها هنا تحط البيبي هنا رغيسو هنا صافي وتسدي عليها كتخرج دافيه. انا كما كتعرفوا غنولد في البرد باش تخرج دافيه صافي. هادو هما الحويجات اللي غندير للبيبي. نوريكم شنو درت ثاني. درت انا كل بيصه هنا كاين لانجيت ديك لانجيت ديتها جونسون. هما في لاكلينيك ضروري غيقول لك بغينا لانجيت وداكشي اما في الدار راه تقدري لانجيت تغسليه باش يحيد منو ديك البارفان وداكشي اللي كيدير ليهم الحساسيه. تقدري تستعملي القطن مع كريم دو شونج ولا شي حاجه. هذه الطبيقيه ديال ديك المانطا ها هي نسيت نوريتها لكم. صافي وديت واحد الكوش درت كل لبسه معاها وحده وديت واحد الكميه بحال هكا يحتاجوها. وديت قشرات صغيرين كضحكوا على حساب البرد. وديت هذه ديال الرضاعه هانيه كديري هذه في عنقك وهذه كتجي لك هكا. كان شي حاد ولا شي حاجه يعني ما تضطريش يعني ماشي سواء في الكلينيك يعني كتنفعك في كل شيء. ما تضطريش تنوضي ولا صافي كتكون دايره هذه يعني مغطيه. صافي لا يعني كتكون كترضعي حتى كيدخل شي حاد يجي عندك ولا شي حاجه كتحشمي على هذه هما ديري عليك هذه كتبقاي مغطيه. صافي هادشي اللي ديت بخصوص البيبي. متبقاوش الحوايج بزاف يعني ديروا داكشي اللي ديروا داكشي اللي غيقدكم. وهاد الرضاعه خديتها شيكو هانيه عقمتها صغيره حيت ضروري كطلبوها لك في لاكلينيك. صافي وديت معايا هاد جوج فوطات هادي وهادي ديت معايا هكا على حساب الحليب ولا بغيت نمسح بهم شي حاجه ولا ديتهم. دابا هي غندوزو لجهتي. شنو ديت هذا بوندو عادي زعما نديروه. هذه البيجامه ديت جوج بيجامات صافي بغيتش نقوي الحوايج بزاف. ديت جوج بيجامات هذه الاولى
هذه 3 بياس تريكو. هذا السربال زوينه وسخونه ورطبه السربال. هذه قلت ان شاء الله نلبسها من النهار الاول. هذا التريكو ديالها وغنبغيها الفوقاني كامل ديالها كل بال. ها هو الكمال ديالها بالقب. يجي هكا. هادي هي ديك الندي ومعها هاد بحال البانطوفه ديالها. الرجلياتنا يسخنوا. وهذه البيجامه الثانيه خديتها طويله. خديتها طويله ما حساب انا ولد سيزاريان ان شاء الله، على حساب الفتحه وعلى حساب ما تقدرش تلبسي السروال. خديتها طويله وخديت معاها هاد البانطوفه. صافي. وهنا خديت ملابس داخليه وما كاينش اش نوريهم. البيلات لتحت والفوط الصحيه ضروري. صافي خديت معايا هاد الفوطه اللي بغيت نمسح وجهي ولا شي حاجه. صافي باقي في الصاك ديالي ما هزيتش غير شويه ديودورون صافي ومشيطه ولا اي حاجه ولا شي حاجه اللي بغيتو ديوها معاكم بحال عكار ولا صافي. يعني هادشي غتحتاجو، ماشي غتحتاجو شي حاجه. هادشي انا اللي ديت معايا. نتمنى تكونوا استفدتوا مني من هاد الحقيبه ديالي. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر يكون ديال لا كلينيك ان شاء الله. يلا باي باي.